ورجعت لكم بالحلقة الرابعة من سلسلة بدون مونتاج. سبق وحكيت عن هي الفكرة انه حتكون فعليا بدون مونتاج، حتشوفوني عم بحكي كتير على طبيعتي، يعني مثل ما انا، بدون ما نقعد نقصقص ونمنتج واللي اخره. هو اللي حابب يعرف قصة هي السلسلة يحضر الحلقة الاولى من هي السلسلة. فاليوم حلقتنا حنحكي فيها عن السكن بالامارات بشكل عام. هحكي لكم الشغلات اللي انا بعرفها بدولة الامارات عن موضوع السكن. السكن جدا مختلف. لنحكي نبلش بدبي لانه اكثر مكان العالم بتسال عنه. السكن بدبي متنوع جدا ومختلف، في مناطق جدا غاليه يعني واسعارها جدا غاليه، ممكن تقعد عن جد بشقه صغيره بس سعرها جدا غالي، مثل الداون تاون، مثل النخله، مثل المارينا، مثل الجي بي ار والجي ال تي. هدول اسعارهم غاليه وبيتراوح بقى الاسعار، يعني فيك تقول انه متنوعه. يعني السعر مثلا السنوي استديو يعني ما عم نحكي مثلا شقق كبيره، احكي يعني 70,000 60,000 وطالع يعني. فانا عم بعطيكم الرينج بالسنه 60,000 70,000 درهم بالسنه وطالع، وممكن يكون اقل بشوي على حسب البنايه اذا قديمه او هيك، بس هذا مبلغ يعتبر ماله سهل بالسنه تدفعوه لسكن لاستديو. في مناطق تانية بدبي معقوله ومنطقيه، اغلبها بتكون اطراف دبي، يعني لنحكي على اطراف يعني مو بقلبها جنب الداون تاون وبرج خليفه وهيك. الاطراف في مناطق كثيره بتطلع وحلوه واسعارها معقوله ومناسبه، مثل مثلا في السيليكون، في الجي في سي، في الجي في تي، في دبي لاند. هدول اذا بتشوفوهم على الخريطه هن متفرقات بعيد شوي عن دبي، بس هن دبي بس ما بيصل لهم مترو. هي نقطه لازم تعرفوها، يلي ما معه سياره شوي لبكي عليه اذا عنده شغل بقلب دبي او بده يضطر يروح بالباصات وهيك. بس طبعا هون بينزل السعر، يعني صرت عم تحكي باستديو بالسنة مثلا 30,000 درهم 35,000 درهم بالسنة. عم نحكي عن هاي الأسعار، يعني في فرق بالأسعار. وطبعا نرجع إذا والله البناية كتير فخمة أو إذا المساحة كتير كبيرة بيرتفع السعر، يعني بس أنا عم قل لكم الليمت يعني. وفي أماكن يعني أنا هي ما عم قل لكم هي أرخص الشيء. إذا بدنا نروح على الأوبشن اللي أرخص من هيك، نفس المناطق اللي انا قلت لكم اياها في سيستم اسمه يعني سيستم الشيرنج، انه المشاركه. بتلاقي مثلا شخصين او ثلاثه متشاركين بالسكن، بيتقاسموا السكن. هي بتيجي سواء معرفه اصدقاء او حتى عالم بس بتشتغل مع بعض بنفس المجال بيتشاركوا بالسكن، فهون بقل هذا. وهذا الشيء كثير دارج هون لانه اغلبه فئه من الشباب موجوده بهالبلد، فما عندهم مشكله يتشاركوا مع عالم. وفي السكن اللي من نوع اخر يلي هو لسه على ارخص وارخص، يعني انتم عم تحكوا تدفعوا يعني بتدفعوا بالشهر مثلا 1000 درهم، بس انه شامل يعني شامل كل شيء. بس شو بيكون؟ عباره عن غرفه، يعني هو بيت ومثلا في غرف، كل غرفه فيها تخوت، انت عم تدفع حق التخت. هاي بتكون مثلا بيت شباب او بيت كله بنات، بس انه الغرفه انت متشارك فيها مع اشخاص غرباء ما بتعرفهم، ممكن جنسيات مختلفة، ممكن هندي، ممكن افريقي، جنسيات متنوعة. فهي انت بترجع على حسب انت رغبتك، واغلبهم كمان بيكونوا بمناطق متنوعة ومتفرقة، يعني في القصيص، في النهدة، هدول الطرف القريب للشارقة على جهة الشارقة، بس هن كمان في دبي. فهدول اغلبهم بتلاقيهم بهديك الاماكن. وفي بمناطق دبي القديمة الديرة والمرقبات اللي هي السنتر بس القديم، يعني بتلاقي هذا السيستم. بس هي عم قلكم بيكون مثلا بالغرفة عادي يوصل بالغرفة ل7 8 أشخاص، يعني في هيك موجود. بس بالنسبة للعرب ماكسيموم بتلاقيه 4 أشخاص أو شيء. فأنا يعني ورجيكم فكرة عامة، يعني المعيشة متنوعة ومختلفة. ننتقل على الشارقة. الشارقة نسبيا أسعارها أرخص من دبي، بس أغلب سكانها عرب. انه دبي بتلاقي متنوع كتير فيها، اما الشارقة بتحسوا انه يعني تكتل العرب اكثر فيها. بتلاقي فيها كتير مثلا سوريين، فلسطينيين، اردنيين، مصريين، كتير فيها كمية عرب كبيرة اكثر بكتير من دبي. والاسعار فيها طبعا اقل يعني من دبي، بحكم انه هي مالها دبي فبينزل شوي هون السعر. بس موضوع الكهرباء فيها يعني العالم كمان تنتبه لهذا الموضوع. الكهرباء فيها ما لها رخيصة، يعني أنا في عالم أوقات بتكون ساكنة بالشارقة إنه بشان إنه السكن أرخص، بس بيطلع الكهرباء عندهم جدا مرتفعة، لأنه كهرباء الشارقة يعني
تدفع الكهرباء كل شهر اغلى من كهرباء دبي، فاوقات الواحد عم بيوفر بشغلات بس بيكون عم يدفع بشغلات تانية. فيعني في إلها محاسن كتير، ويعني كل شيء له ايجابياته وسلبياته بوين ما رحتوا يعني. بس انه انا هي من وجهة نظري عم لكم. بس الحلو فيها طبعا جو عربي كتير، جو عائلي كتير، يعني هذا الشيء كتير مريح يعني للعالم يلي جاي عيلة وهيك وعنده عيلة واولاد وكذا. بنروح لجهة عجمان يلي هي اللي بعد الشارقة، كمان عجمان مكتظة بالسكان، بس كمان يعني فيها تنوع أكثر، يعني مو بس عرب، فيها أفارقة، فيها سودانيين من الفئات العربية، فيها مصريين، فيها عرب طبعا، بس عم أقول إنه فيها مثلا أفارقة، فيها قسم أفارقة. طبعا أسعارها أرخص، يعني نحن كل ما يعني كل ما عم تروحوا لجهات تانية من الإمارات عم بتختلف الأسعار، فانه بتنزل فيها الاسعار شوي من حيث الاجارات والهيك، متشابهه للشارقه، بس بالنهايه الكهرباء تبعها اكيد ارخص من الشارقه، فتعتبر نسبيا ارخص وبيرجع من بيت لبيت. بنروح على ابو ظبي اللي هي العاصمه تبع الامارات. ابو ظبي شوي الموضوع مختلف، لانه اسعار الاجارات فيها ممكن تكون مثل دبي واغلى، يلي ما بيعرف هذا الشيء يعني. فالاسعار بدبي ما لا يعني المعيشه في دبي نسبيا شوي غاليه، يعني القصص فيها شوي اغلى. على حد معرفتي انا مالي من سكان ابو ظبي، بس من معارفي ورفقاتي واصدقائي بلاحظ انه دائما المعيشه فيها نسبيا اغلى، او بمستوى دبي يعني كاجارات. انا بس هيك عم بعطيكم فكره عامه. اما بالنسبه لباقي الامارات طبعا الفجيره وهدول كلهم ارخص، بس حبيت انه احكي اكثر ديب عن دبي يعني، وقلكم بالتفصيل المناطق وهيك. اما بالنسبه لموضوع المواصلات، انا في نقطه بس لكم عليها بخصوص دبي، لنرجع هلا لدبي. المترو موجود بس في دبي، ما في مترو موجود بباقي الامارات، المترو داخل دبي بس. فأي سكن موجود جانب المترو، يعني بقرب المترو، حتى لو كان مثلا بيت صغير، حتى لو كان شيرينج مع عالم، عم بيكون سعره أغلى، أكيد عم بيكون سعره أغلى. هي كمان حطوا نقطة ببالكم إنه أي شيء قريب للمترو هو سعره أغلى من البيوت الأبعد عن المترو. هذا الشيء يعني بيرتفع دائما السعر لما بيكون في مترو. فمثل ما قلت لكم في مناطق خارجية شوي ما فيها مترو أرخص، يلي حابب يسكن جنب المترو يعرف انه عم يدفع سعر اغلى حتى لو البيت مشاركه وهيك. وانا سبق وحكيت لكم من قبل وحارجع لكم على موضوع المواصلات، اذا انت ساكن خارج يعني بعيدا عن المترو في باصات، بس حاولوا يلي جايه بدخل شوي محدود او متوسط، يعني التكاسي شوي غاليه. طبعا في ابلكيشن، في كريم، في يعني في كثير ابلكيشنات للتكاسي فيكم تشيكوا دايركت سير، بس هو نسبيا شوي غالي انه تروحوا من قرنا لقرنا وتقضوها بالتاكسي. ففي الار تي اي باصات العادي النقل الداخلي حتى بتوصلكم اوقات على محطه المترو، ومن محطه مترو لمحطه ثانيه تقدروا يعني. بس هون يعني بده يفرق معكم الوقت. وبالنهايه في السياره اللي حابب يستاجر سيارات هي مفتوحه معكم، فيكم تستاجروا سيارات مستعمله. تخيلوا انه فيكم تستاجروا يعني مو تستاجروا سوري، فيكم تشتروا سيارات باسعار كثير يعني صادمه جدا رخيصه، 4-5 آلاف درهم، بس بتلاقوا فيها كثير اعطال وعدوا صلحوا فيها وفي سيارات بتنباع بالمزادات بيكون عليها اوقات مشاكل او شيء، بس اذا انتم عندكم خلق تصلحوها وتشتروها بتلاقوا لقطات يعني. وفي سيارات بتشتروها دايركت من الوكاله، اذا انتم موظفين فيكم تدفعوها بالتقسيط، اذا الواحد معه كاش اكيد بيدفع كاش، بس بتكون يعني مبالغ اخرى يعني مثل 70 80 90 الف يعني رنجات موضوع السيارات هيك. وانتبهوا لما عم تاخذوا سياره مستعمله شو الاعطال اللي فيها هيك، لانه عن جد تدفعوا تصليح حرام كمان. اخر شيء بدي اختمها معكم بموضوع شهاده السواقه، لانه لما تشتروا سياره بده يكون معكم شهاده السواقه. طبعا دائما اغلب الوقت بيخلوكم انه لما بتعملوا شهاده السواقه لازم تعملوا 40 حصه، بتدفعوا عليهم مبالغ. في مدارس متنوعه هون يعني بدبي، اشهرهم الكلداري، بالحصى، الامارات، وفي غيرهم كثير طبعا كلهم تابعين لهيئه دبي للمواصلات. اما بالنسبه لاسعارهم اغلبهم متشابهه يعني، ب 5000 درهم 6000 درهم يعني عم نحكي عن $1500. ما بعرف احسبوها انتم خبروني بالكومنتات. بس انه هيك بتكون اذا ما رسبتوا.
والواحد ما يفكر انه ممكن ما يرسب، لا ممكن ترسب، انه لانه هون النظام نظام عن جد، انه حتى لو انت بتسوق والك زمان بتسوق ممكن انت ترسب مو لشيء، لانه هن عن جد بيحبوا العالم تكون ملتزمه بالقانون والنظام. فلما بترسب انت بتدفع كمان زياده، لانه بدك تعيد دروس تتعلمها وحق الفحص. فدائما الواحد يحط بادجت اذا ناوي يعمل شهاده السواقه، انه بدها تكون شيء 6000. وطبعا ما بدنا ننسى انه اذا حاملين شهاده مر عليها السنتين او ثلاثه من دول ثانيه وجايين، طبعا هي كمان لازم تتاكدوا منها على حسب الدوله، بقل عدد الحصص الدرسيه من 40 حصه بيصيروا بس 20 حصه بعدين على الفحص. بس انه دائما حطوا ببالكم، انا عم خبركم على نقطه شهاده السواقه، انه يكون معكم بادجت فيها، لانه اذا الواحد صار معه رسوب او شيء يكون معه زياده. فكان هذا فيديو اليوم بدون مونتاج، وان شاء الله تكونوا استمتعتوا فيه. ومره ثانيه برجع بقول لكم اذا عندكم استفسارات واسئله حطوا لي اياهم بالكومنتات، لا اعمل لكم فيديو عنها خصوصي. ولا تنسوا تشوفوا الحلقات الماضيه، لاني كثير حاكي قصص وشغلات بتخص المعيشه في دبي، وهي القصص اللي حابين تعرفوها. وكمان اكتبوا لي بالكومنتات وتعملوا لي لايكات، ويلي مو مشترك بالقناه يروح يشترك بالقناه. نشوفكم بالحلقه الجايه. سلام.